السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله الفيديو غادي يكون وصفة المخامر معمرين أو البطبوط معمر اللي بغيتو تسميوه. وصفة سهلة بزاف ولذيذة وصحية، غتجي فيها الطعم ديال هذاك ديال الشحمة بالنسبة للناس اللي كيبغيو البطبوط أو خبزة المقلة معمر بالشحمة، ولكن ما غاديش نستعملو الشحمة، غنستعملو فقط الخضر. كيجي لذيذ بزاف كيف ما قلت. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها، ونبداو بسم الله بالمقادير. بالنسبة للعجين غادي نحتاجو 400 غرام ديال الدقيق الابيض، غنحتاجو 200 غرام ديال دقيق الفينو، ملعقة صغيرة من السكر، ملعقة صغيرة من الملح، غنحتاجو ملعقة كبيرة من الخميرة الفورية والماء الدافئ باش نجمعو العجينة. نبداو إن شاء الله في القصعة أو في العجانة اللي بغيتو تستعملوه ممكن تستعملوه. أنا غادي نعجن بيدي اليوم. أول خطوة غنقوم بإذابة الخميرة الفورية بشوية ديال الماء دافي، كنبقى هكذا ندلكها بيدي حتى كتذوب الخميرة. من بعد كنبدا نجمع أو نخلط العناصر الجافة. كنحاول أن الملحة ما تقيسش الخميرة في هذه المرحلة هذه باش ما تأثرش عليها، لأن عارفين الملحة كتقتل الخميرة. غنبدا نضيف الماء دافي بشوية بشوية وأنا كنخلط بيدي حتى كنحصل على واحد العجينة اللي كتكون متماسكة وكتكون شوية مرخوفة. اللي بغى يستعمل العجانة طبعا ممكن يستعمل العجانة. كنقومو بنفس الخطوات، كنبداو نضيفو الماء بشوية بشوية كيف ما قلت حتى كنحصلو على العجينة اللي بغينا. العجينة ديال الخبز ديال المقلاة أو البطبوط أو المخامر كتكون شوية مرخوفة. غادي ندلكو العجينة بحال هاد الطريقة هادي واحد المدة ديال 5 ديال الدقائق، وحنا كنضيفو الماء كل دقيقة تقريبا واحد الملعقة كبيرة حتى كنحصلو على واحد العجينة اللي كتكون رطبة ومطاطية ومرخوفة بحال هكذا. دابا غنضيف واحد الملعقة كبيرة ديال الزيت النباتية أو ممكن تضيفوا زيت الزيتون اللي بغيتو، وغندلك العجينة حتى تندمج هاد الزيت مع العجين جيدا. دائما المادة الدهنية كنضيفوها في آخر مرحلة ديال العجن باش ما كتأثرش على النوعية ديال العجين، وكنحصلوا على واحد العجين مدلوك مزيان. صافي العجينة أصبحت جاهزة. غنضيف واحد شوية ديال زيت المائدة أو زيت الزيتون، غندهن بها هاد العجينة هادي، وأيضا غادي ندهن بها القصعة غير باش ما تنشفش. يعني الوقت اللي غادي تخمر فيه وترتاح فيه هاد العجينة هادي ما تنشفش، فغندهنوها بشوية ديال الزيت. غنشكلو كويرات كتبقى على حسب الرغبة. إلا بغيتو هاد المخمرات يجيوكم كبار أو صغار، يعني نتوما اللي كتتحكموا في الحجم ديالهم. أنا غنعملهم متوسطين، ما كبار ما صغار بزاف. غادي نستمر فحال هكدا حتى نكمل العجينة كاملة. غندهن هاد الكويرات هادو بشوية ديال الزيت باش ما ينشفوش كيف ما قلت. غادي نغطيهم بواحد الكيس بلاستيكي وغنخليهم يرتاحوا واحد 20 دقيقة. من بعد هاد الوقت هذا غادي نحضروا فيه الحشوة. بالنسبة للحشوة كيف ما قلت لكم عفوا، غنستعملوا فيها زيت الزيتون اللي هو زيت صحي، ما غنعملوش الشحمة. ولكن غنعملو هاد البصل هذا اللي كنقطعوه قطع صغيرة. ملي كيطيب سبحان الله كتولي هادوك الطريفات ديال البصلة البيضين فحال الطريفات ديال الشحمة. غنستغناو على الشحمة، أنا عارفين بها ماشي صحية. غنحتاجو أيضًا واحد الحبة ديال الفلفل الأحمر الحلو، ممكن تستعملوا الفلفل الأخضر العادي إذا توفر عندكم أو أي نوع من الألوان ديال الفلفل. غنستعمل أيضًا واحد نصف حبة ديال الفلفل الأخضر الحار.
بالنسبة للبصل اللي قُلت لكم غنستعملو هاد البصل هذا الأبيض، أو ما عرفتش شنو كيقولوا له في الحقيقة بالمغربية، كنظن البصل الخضاري أو البصل الأخضر. هاد البصل هذا غنقطعوه قطع صغيرة. الكمية كتبقى على حسب الرغبة، ممكن تكتروا من البصل إلا بغيتو أو ممكن تقللوا، تكتروا من الفلفل، أيضًا ممكن تضيفوا شوية ديال القرعة إلا عندكم أو شوية ديال الخيزو أو الجزر. غنبداو في الطياب ديال الحشوة. في هاد المقلة ضفت 3 ديال المعالق كبار ديال زيت الزيتون، كيف ما قلت غنعوضوا الشحمة بالزيت الزيتون اللي هو صحي. غنضيفوا البصل وأيضًا الفلفل والفلفل الأخضر اللي قلت حار، حيدت له أنا الزريعة لأن الزريعة ديال الفلفلة هي اللي كتكون حارة بزاف، حيدتها منه باش ما تجيش هاد الحشوة هادي حارة بزاف. غنتبّل بالملح، بالفلفل الأسود، ونصف ملعقة صغيرة من الكمون، ونصف ملعقة صغيرة من الفلفل الأحمر. الملح والفلفل الأسود كتبقى على حسب الرغبة. غنبقى نحرّك حتى تهبط هاديك البصلة والخضر ويطيبوا. من بعد غنوضع هاد الخضرة هادي في واحد الكاسرونة. نسيت ما قُلت لكمش شوية ديال القزبور والمعدنوس. من بعد ما غطيب هاد الحشوة هادي نضيفها في واحد القدر، ماشي كاسرونة، في واحد السلافة هكا ونخليها باش تبرد، ما نخليهاش في المقلة ديالها اللي طبت فيها باش تبرد دغيا. بالنسبة للطريقة ديال التعمار ديال هاد المخامر فهي سهلة. كندهنو سطح العمل بشوية ديال الزيت، وكنطلقوا الكرة د العجين، كنحاولوا ما نطلقوهاش رقيقة، كنخليوها غليظة باش ما تقطعناش العجينة، وكنجمعوا الأطراف بحال هاد الشكل هذا. وكنقرصوا العجينة هكذا من الفوق باش كتلصق العجينة مع بعضياتها، وكنحصلوا على واحد الكرة كنحطوها جانبًا، ما كنخليوش هاد العجينة هادي تبقى بزاف تخمر باش ما تقطعناش. غنسخنوا واحد المقلاة ثقيلة فوق نار تكون متوسطة. نوضعوا واحد القطرات ديال الزيت فوق المقلاة، وغنبداو نبسطوا هاد الكرات ديال العجين، ومن بعد غنوضعوهم في المقلة اللي هي كيف ما قلت تكون سخنات. كنخليوهم واحد 10 ديال الثواني غير نحسوا بهم قبضوا راسهم من التحت، وكنقلبوهم للجهة الأخرى. كنخليوهم يعني على نار متوسطة إلى هادئة باش ياخدوا الوقت ديالهم في الطياب، ما يتخطفوش ويبقاو خضرين من الداخل. فأنا كيف ما كتلاحظوا ملي غادي يبداو يطيبوا المخامر الأولين غنكحّزهم للجنب، غنحط وحدة فوق وحدة، وغنبقى نعمل البلاصة المخمرة اللي ما طايباش هكذا باش كيبقاو سخان، وأيضًا كياخدوا الوقت ديالهم في الطياب. غندهن أيضًا بشوية ديال زيت الزيتون غير باش ياخدوا اللون الجميل المحمّر، وأيضًا من أجل الطعم. فغادي نستمر فحال هكذا كنقلّب فيهم حتى كيطيبوا مزيان وكيتحمروا، كيف ما قُلت ما نزربوش عليهم، نخليوهم يطيبوا على خاطرهم. في هاد الوقت هذا ممكن توجدوا واحد الكويس ديال الأتاي كيتواتى بزاف مع هاد الأنواع ديال المعجّنات المغربية التقليدية، خصوصًا ملي كيكون البرد فحال هاد الوقت هذا ديال السنة. فغنكمّل الطياب ديال هاد المخامر هادو، ونتلاقاو إن شاء الله باش نقدّموهم في المائدة ديال الغودة. المخمرات ديالنا ها هما وجدوا، غنقدموهم مع واحد الكويس ديال الأتاي مشحّر، ممكن نخليو 2 أو 3 ما معمرينش
باش ممكن نقدموهم مع الكونفيتور أو العسل للناس اللي ما بغاوش المالح في الكوتي. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه. كنقول لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. غنخلي لكم رابط للفيديو السابق اللي كنت حضرته معكم. حضرنا الخبز الأمريكي أو دين رولز على هاد الأشكال هادي. إلى عجبكم الصور أو الفيديو غنخلي لكم إن شاء الله الرابط في الكارد أو أيضا أسفل الفيديو في خانة المعلومات. مرة أخرى كنقول لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.